أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. الله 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 الله، أحسن يا شيخ. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة. الله ما شاء الله ما شاء الله. زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. الله الله ما شاء الله سبحان الله بارك الله. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة. الله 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 ما شاء الله بارك الله. الزجاجة كأنها
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. الله نور الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله أكبر بارك الله يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تفضل تفضل يا شيخ. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله يا شيخ ما شاء الله بارك الله في السر. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة الزجاجة